السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني متابعيني محبين الصياد امير الشمر؟ اليوم جايب لكم شوية طريقة حلوة. هذا رصاص تجي كيلوات، وتجي يعني قطعة كبيرة وثقيل، رصاص مربعة. هي على مود نثقل هذا الفيدر، هذا الفيدر خفيف، على مود نثقله تصير هيك الشكل. شوف هاي كاملة تصير هيك الشكل. هسه راح اراويكم شلون اقصها وشلون ارتبها وشلون اسويها، وبعدين اخلي السنارات بيها. هسه راح نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما تجي تخلي هاي القياس على مش تسوي، تخطط وتكمل وبعدين تقص، بعدين تخطط من هنا، بعدين على مود نجر خط عليهن. هسه راح نقصها. فشو نسوي؟ نخطهن على مود نعرف القياس مالتهن. بعدين نجيب وحدة منهن، هذا القياس، لحد هنا، نقصها بعدين ونرتبن وحدة وحدة. هسه راح اقص الرصاص. طبعا مقص مال الحديد ماخذينه جوارين وما رجعوا ضيعوا، فنضطر اقص مال السلك. هذا القص قوي. هسه راح نعدلها شوية، نقصها من هنا ونقصها همينة من هنا. وهذا همينة ما نذبه، استفاد من عنده، هاي استفاد من عنده. خليها على القياس مالتها، هاي صارت هاي القياس. هسه راح ازرفها ندقها هيك يعني من نخلي العصارتين الخبر يلزق ويا هاي ويا الفيدر الثاني. الفيدر هم بيه فتحات هذني هيك، على هاي عندنا بيها فتحات، واخلي له هذا العصارتين الخبر راح تكمش. هاي خلينا هسه العصارتين الخبط. راح نضبطها وراح نلابسها كلها على طولها. يعني نجيب الرصاصة نخليها عليها ترس. هاي قصيناها. شنو فايدة هاي اخي الصياد؟ هاي راح نثقلها شوية، لان هي صحيح 40 غرام بس مو ثقيلة. احنا المي مالتنا البشط شوية جاري قوي، كلش قوي، فنخلي لها بعد اكثر على مود تصير 80 غرام، تصير بيها قوة. هسه راح نخليها تنشف. بعدين شو نخلي للتقوية بعد هذا السيليكون اللي وياه البخاخ مالته، على مود تلزم فد نوب تصير قوية كلش، وهمينه يصير ما يحز الخيط. خليناها راح نبخها.
صارت هالشكل. هسه كملنا راح اشد لكم اياها شلون تنشد. تجيب الخيط خليه بالفتحة، بعدين نجيب مال التشابك تسحبه، تجيب المدور خليه هيج تحسب 5. بعدين تخليها هنا هاي الفتحة جوا، تسحب هيج تجيبها من هنا بعد فرة، يعني فرتين. خلاص تسحبه، نجيب هاي الثانية اللاستيكة هاي تدخلها هنا، نجيب المدور قربها فد نوب هنا تحسبها من هنا 5. وبعد هاي 5. بعدين نجيبها فرة من هنا، فرة من هنا فرتين يعني تسحبها، بعدين تسحب هذا الزايد تنزله، تسحب النار صار هالشكل. تاخذ الزايد تقطع، صارت هالشكل. شديناها كملنا، نجيب هاي اللاستيكة ندخلها بالبوربرين تحصرها، بعدين تسحبها، هذا تسحب هيج، بعدين تعوجة هيج هالشكل. نفس الشغلة تحسب 5. تسحب الخيط، بعدين شو تسوي هالشكل نفس الخيط، لا تقصها قبل ما تقص تسحب، تسوي هالشكل فرتين، واحدة هاي 2. هذا الشكل. خلاص عاد هذا الزايد تقص من هنا، هذا هم صارت هالشكل. عاد تلبس هنا، نجيب الخيط هنا، هاي أول حلقة تفتح هاي اللي احنا شديناها، خليها بها السنارة وتسحب هيج هالشكل، وتصير طيف. صارت هاي الشغلة. خلي واحد هنا، واحد هنا، واحد بالمدور الجوي، وهذا الخيط يروح للسنارة والماكينة. وأنا حضرت هسه، حضرت هذن السنارات كلهن، حاطن احتياط، هذن الفيدرات هسه راح اشكلن. هذن الخفيف مال بزل، يعني مال مي راكد بزل، وهذا الثقيل مال شق. ان شاء الله عجبتكم هاي الطريقة اللي هي مال الفيدر الثقيل
وهذا الخفيف. لا تنسونا بالاشتراك واللايك، وتحياتي لكم. هسه راح نخلي الفلينات 3 اشكال هنا. هيك هالشكل. هاي تجيب الفلينة، هاي وحدة، هاي اثنين، 4. هاي الفلينة الشكل. الفلينة الثانية الشكل. هاي العلفة اللي أنا مسويها، اللي هي شوفان وسميد وإذرة مطحونة وصمون أسمر أو خبز أسمر ونخالة. هاي تنكبس هيج، لاحظ أخي، تنكبس هيج، تصير هيج هالقوة. بعدين هذا يتشكل هالشكل. هذا همين منه هالشكل. تجي هاي همينة هذا الشكل. يجي الناعم ياكل منا لحد ما هاي تطوف من كيفها، تجي كبيرة تاخذها وتطوف. ان شاء الله عجبتكم هاي الطريقة. سلام.